جيش الحر، وفيك ابو عيسى والهرمش والشباب والله وحوش. واسمع شو قال القاشوش، تحية للجيش الحر وتحية للجيش الحر وجيش الحر الله يحمي. لو نادى لوح بلبي بالغالي انا بفديك، تحية للجيش الحر. وقوية ان شاء الله يعطيكم العافية مع قشوش ابو الميت.